أنت تقول بأنني عشاب وتريد أن تناظرني. قل أناظر الدكتور فايد، قل أناظر البروفيسور فايد اللي شاهد لي بها جميع جامعات العالم. قل أريد أن أناظر الدكتور فايد إذا كان أسلوبك راقي، إذا كنتي نيت قاري. أنا قلت ندوة وطنية ونتحداك ونتحدى اللي قراوك. انا غير هذا العشاب هذا بغيت نرد عليه، لان بدا تيجبد عاوتاني واحد الفتوى وانا كنرد عليه. انا هو راه تيعرفني، انا راه ولد الرباط، انا راه ولد القصبة ديال لودايه، غير باش يعرفني. انت الا كنتي ساكن في التماره ولا في الصخيرات ولا بوزنيقه شغلك هذاك، انا راه ولد الرباط وعطيتك العنوان وباقي تنعطيه ونعطيك الرقم د carte nationale ديالي. وانا الحمد لله من الصغار طلبه العلم في المغرب، ياك، ودعيتك دائما للحوار والمناظره. خلي ديك كما تنقولوا حنا ديك الكلام الساقط، الكهنوت وواحد فين قرا وكذا. قلت لي انت غتناقش اللي عنده دكتوراه. انا والله الحمد لله انا لم افتخر في يوم من الايام بالدكتوراه ديالي، حتى لما كنت خطيب في المغرب وحصلت على دكتوراه الدوله. انا كنقول للاخوة ودروس قديمة تنقول لهم انا رشيد، الاخ رشيد نافع فقط، حتى الشيخ ما ديروهاش ليا، اخ رشيد نافع، فهمتي؟ لكن انت لازم مذهبك، انت كتقول بغيتي تناقش شي واحد دكتور وعندك جوج دكتورات، وحده في السمن البلدي ووحده ربما في الغيبة والنميمة وفي الكلام في الناس معروفه. اذا انا ما غنقولكش انا عندي دكتوراه ديال الدوله، doctorat d'État agrégé par l'État، الحمد لله، PhD، انا عندي دكتوراه الدوله، وانا اللي قلت لك بغيت نتناقش معاك ما بغيتيش. دابا انا كنعاودها لك باش كتقول انت اللي غيطلع غتندمو واللي راجل طلع تندمو، وبغيتك تندمني، والله ما تقدر تندمني لان غتوحل معايا، فهمتي؟ لان انت انا ولد لودايه وولد المدينة القديمه، وما تبقاش تقول انت انا ولد بني سعيد وحنا ما كنتراجعوش وحنا كذا كذا. كل بني ادم خطا، الخطا وارد علي، وانا اعتبر ذلك الحمد لله من الشهامه ومن الشجاعة ومن المروءة ومن خصال المؤمن انه اذا تبين خطاه يرجع. ايوا غير قنعني ونتبعك، قنعني، ولكن العلم بدليله لا بقائله. ما تبقاش تقول هادو ما عندنا ما نديرو كذا وهادي وهادي وخرجتوا على الامة وخرجوا على، خليو عليكم المراه، المراة ما تبقاش تسوقوا بها.